كي دايرين لاباس عليكم؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير واموركم واحوالكم طيبه. المهم ماشي في كوزينتي، جيت اليوم عند اسماء نديرو. قول لهم السلام اختي. باني انت كطلي تهربي بحال. جيت عند اسماء قلنا نجي نديرو زعما داك النهير ديال التوجيد ديال رمضان، نبريباريو نديرو لي بريباراتيف ديال رمضان. غنقادو المقروط الوجدي فيك الاخت من المنطقه الشرقيه دونك الاكسبيرت في هادشي. غنقادو المقروط وغادي نصيبو سلو ان شاء الله بالترموميكس. ياك تقول لك المقروط الترموميكس. لا المقروط واش غديري في الترموميكس؟ دونك غنديرو سلو ترموميكس ماشي صحي 100% باسكو انا ما عنديش داكشي الشوفان وداكشي، مي هي لصقوها دارت الشوفان تصور لكم فلاشين حيت انا عارفه معكازه على يوتيوب. دونك فالو هادشي اللي غادي يكون. سيرت لا فيديو معطله شويه لحقاش كان خصني ندير لكم شحال هادي بالنسبه للناس، ولكن يوتيوب عامر بالوصفات عطا الله. ها سلو مطحون وها سلو مفرفش. ها جيت غادي نبارطاجي معكم لي بريباراتيف ديالي وبلا ما نزيد نطول عليكم الهضره. ندوزو نفطروا اللي اسماء وجدتنا الفطور ونتلاقاو باش نبداو نخدموا المقادير والوصفات انصامبل. المهم قبل ما نبداو الحداقه ديالنا ديال داكشي ديال رمضان، لاله اسماء الحادقه وجدت لينا كوكو وجدت لينا الفطير مسكينه حيت انا فريمون خرجت من الدار بلا فطور. زربانه فاق ليا محمد معطل. انتم الحداقه يا اختي الحداقه قبل علينا. لا اختي ما قابلاش قبليش. دابا غادي ندوزو للمقادير. هنايا كما كتشوفوا عندنا كيلو ديال اللوز مقشر ومقلي، وهنا واحد 300 غرام ديال اللوز غنخليو. هذا غادي غير نهرمشوه، هذا غنطحنوه وهذا غيتهرمش ونخليو منه شويه لا ديكوراسيون. هنا عندي كيلو ديال الطحين محمر. هنا عندي كيلو ديال الزنجلان، ياك كيلو جو بونس كيلو ديال الزنجلان محمر. وهنا زلافه ديال الزنجلان شي 200 غرام بحال هكاك اللي قلينا في الزيت. انا نوريكم كيفاش درت ليها. هنا عندي واحد زليفه ديال السكر كلاصي. بالنسبه للعيبات اللي كيبنوا ولا المقادير اللي كيبنوا، عندنا شويه ديال المسكه حره، عندنا مليحه، عندنا واحد معلقه كبيره ديال القرفه، واحد 2 معالق صغار ديال النافع. انا ما كنديرش حبه حلاوه كتجيني المذاق ديالها مجهد. هنا غادي ناخذوا الزبده، غنديروا الزبده نوازيت. غتبقاو تطبخوا ماشي تطبخوها، ديروها فوق في كاسرونه فوق العافيه وتخليوها حتى كتحيد لنا داك الحليب اللي كيكون فيها، كيولي المذاق ديالها زوين وريحتها بحال ريحه النوازيت. بالنسبه للبنات اللي كيبغيو يديروا العسل، ما غنديروش حنا العسل، غنديروا غير السكر زعما ماشي هيلتي، حنا ما نديروش داكشي هيلتي. مي بالنسبه اللي كيدير العسل دابري اسماء قالت لك العسل من بعد كيبدا يتكور لك السلو. وانا فرانشمون السلو اللي كيعجبني هو السلو اللي كيكون بحال اللي كنا كناكلو فاش كنا صغار، ماشي هذاك المعلق. كيعجبني يكون ناشف بحال هكا، تكوني كتاكلي وكتحسي بهكا الطريفه ديال اللوز، الطريفه ديال الزنجلان. فوالا غادي نبداو دابا نخلطو ونجلطو نديرو داكشي كلشي غادي نجلطوه. هنا سميتو الزنجلان غادي نعاود نحمروه، واخا خديتو محمر مي بون نعاودو نحمروه. هنا الكيلو غادي يتحمر ولي 200 غرام ها هما درتهم في زليفه. غادي نسخنو زويته وغادي نقليوه. ابارامون المهم انا دي زاسيس ديال اسماء ابارامون كتجي قالت لك بنينه ملي كتقلي الزنجلان بوحدو، فماشي كله غير ديك لا بتيت كونتيتي. وهذا غادي نطحنوه وهذا غادي نخليوه هكا. فوالا صافي هي قالتها لكم. هذا غادي تطحن وهذا غادي يبقى هكا صايم. السلو انا وصراحه عجبنا فيه شويه ديال ما عرفتش، انا ما عنديش مع داك السلو اللي كيجي مزمط هكا مطحون ميت. جيم با جو بريفير هكا يبقى ناشف ويكون فيه هكا طريفه انت كتاكلي وكتحسي بداك الشيء. فوالا ها هو ملي كديرو كتقلى، راه ماشي داك اللي غتقليه ماشي غتقلي زعما في ان بان ولا شي حاجه ان بان دويل، سي جوست هانتوما راه كيبان لكم كيفاش كيتشرب الزيت وكيبقى واحد شويه. من بعد غادي نصفيو الا بقات لينا ونكملوا. غادي نزيدوا الزيت يعني باش نجمعوا لها الزيت. سي فغي طاغيز يعطي لها الكو. صافي هنايا الطحين كتحمروا في الكوكوط. انا فرانشمون صيفطاتو ليا ماما محمر حيت كنبغي ديال المغرب. وهنا غير غنزيدوا واحد شويه ديال التحميره. واحد لاستيس اللي قالتها لي اسماء باش تعرفي لا كولور اللي بغيتي، كتاخدي شويه ديال الطحين وكتزيدي فيه الزيت وكتشوفي واش هذاك هو اللون اللي بغيتي تحصلي عليه في السلو ولا لا. المهم هذا تكون كاين اللي يكون عارفها كاين اللي ما يكونش عارفه. انا ما كنتش عارفاها. اون اسي نزيدو نحمروه واحد شويه وابري غادي ندوزو في هاد الشبيكه هادي باش تحيد ليا منه دوك لي غرومو. بان ليا بحال بدا كيدير شويه ديال لي غرومو. دابا غادي نخدمو كيما قلت لكم، نخدمو بالترموميكس. غادي نديرو اللوز ديالنا ها هو. ما اللي بغيت نقول لكم حق نسيت كيف نقول لكم هاد القضيه. اسماء راه كونسيير ترموميكس. شي جي الدغوا ولا نقولها ما عرفتش شكون في الخدمه ديالكم تيقول لكم ماتنو سي اوتوريزي. داكوغ اسماء سي كونسيير ترموميكس. الا بغيتو تشريو سميتو ترموميكس
سي ميم با غير حيت كونسيير مي فرانشمون البنات اللي خداو من عندها واحد الخاطر كتبقى تشرح لكم. انا راه قالت لي واش بغيت تولي كونسيير، قلت لها ما عنديش الخاطر انا زعما نبقاو يسولوني اشاك فوا ونبقى نعطيهم لي ديتاي، انا ما عنديش الخاطر. هي تبارك الله اسماء عندها الخاطر، تبقى واخا كاع ما تجوش من عندها تبقى تشرح لكم وتقول لكم شنو كاين، عندها واحد الخاطر متيسع ديال بصح. دونك سي فوزيت انتريسي غنخلي لكم لي كونت ديالها انستغرام تواصلوا معاها، سوا بور ميم غنغرقك دابا سوا بور لي كوموند ديال كيك ديزاين، بور لي بواط شوكولا ولا بور تيرموميكس. راه هي كونسيير ديال القلب. وحق الله الا زعما ماشي غير انا اللي تنقولها، كنشوف ميم لي كومونتير ديال البنات اللي تقداو من عندها تيقولوا باللي راه كتبقى معاك مسكينه الا كان عندك شي مشليك الا كان عندك شي مشكل ولا شي حاجه كتمشي معاك زعما الله يعمر ليها الدار. لا والله زعما بصح اجي خصني اللي بغات دي زانفورماسيون يعني واخا ما تعرفش تيرموميكس، اللي واخا ما تشريش او مو تعرف. عندك ان جروب في واتساب؟ عندي في الواتساب وعندي حتى في فيسبوك، الا بغيتي تحط لو لين تاع الجروب فيسبوك. صافي دابا نحط لهم لين ديال الجروب فيسبوك بور لي في انتريسي بتيرموميكس. مرحبا بكم. ان بارلون دو تيرموميكس غادي نطحنوا دابا هاد اللعيبه هنا، اللوز غنطحنوه هنايا. فوالا ها هو ملي طحناتو 3 ديال الدقائق ونص، الفيتيس ماكسيمال ديال 10. شوفوا كيفاش كيولي، ما احتاجوا لا زبده لا زيت لا والو مع هذا الشيء هذا. دابا هذا غادي نهرمشوه، هذا ما غاديش كاع نيلوه بزاف ياك، هذا شويه غنهرمشوه ما يوليش كاع بحال هكا. وكما قلت لكم خلينا هذا صاين، ما غادي نديروا ليه حتى حاجه، غادي يتزاد هذا صاين اللي مقلي في الزيت. اللوز الاخر غادي نهرمشوه حتى هو واحد شويه ونخلطوا هذا الشيء ونبداو اراك العجينه. فوالا هكا هنا دابا ما طحناش كاع بزاف، مي فرانشمون كيما كنا كنقول دابا انا واسماء سي الزنجلان هو السلو، لا تيكستور ديالو هكا فاش كيطحن صافي كيولي كيفكرك في شكل ديال السلو. صافي نخليو غير بحال هكا ياك اسماء، ما نزيدوش، نزيدي واحد شويه نزيدو واحد شويه مازال. درنا لا كونتيتي كبيره، راه من التحت مطحون مزيان. غير كيتخلط باش شويه ونولي نزيد له. والله الا ها هو السلو صافي سالينا سلو. هادي هي لا تيكستور اللي كتعجبني انا في السلو، هكا ما يكونش فرانشمون حتى ياك كيكون مرمل وما يكونش عاوتاني مزمط ميت بحال هكا جادوغ. انا هكا جادوغ. هنا درنا السكر كلاصي مع سميتو مع الحبيبات ديال المسكه حره، وغادي نطحنوا كلشي. اون فان كونط درنا 500 غرام ديال سنيده، حيت جانا داك زلافه وحده جاتنا قليله. دونك هنايا سوا ديروا 500 غرام سكر كلاصي سوا سنيده وطحنوها. الا ما عندكمش سكر كلاصي طحنوها مع المسكه حره. صافي انا وريتكم كيفاش شي خلينا دي مورسو هكا كبيبرين. الزنجلان المقلي غادي نزيدوه، وغنشوفوا عينا ميزاننا باش نزيدو زبيده. الزبده نوازه تحت، ما وريتهاش لكم كيفاش بقى سخونه. شتي كي كتولي لا كولور ديالها بيان سور غتصفي واحد كيكون فيها واحد بحال الحبيب سخون هادشي، تولي لا كولور ديالها هكا فونسي. ونخلطوا كلشي. الا عندكم شي قصريه كبيره ديروا فيها، حنا درنا عرفتوا بصير ما عندناش قصريه هاد الساعه. طب هنا غادي نبداو نزيدو الزبيده. الله الريحه طالعه ولا سخون هادشي. فوالا كملي سالينا خرجت لنا لا تيكستور اللي كنبغيو انا واسماء. المهم جو سي با بور فو مي انا هادي لا تيكستور اللي كتعجبني، كتفكرني في السلو ديال ماما فاش كنا صغار نشربوا معاه حليبه وداكشي. وبالنسبه لا ديكوراسيون غادي نديرو في المهم تنوريكم كيفاش غندير ليه. غنديرو في دي هكا دي جار صغيورين ديال الزاج، وبغيت ندير فيه الكراميل بور صالي وشويه ديال الكاناش. المهم نحاولوا نحلقوا عليه، وسورتو بور مسيو ما عندوش مع سلو، دونك قلنا نديرو ليه شويه الكراميل اللي هداه الله وياكلو. بالنسبه لا ديكوراسيون اللي غادي ندير للسلو، انا شفتها في عند سلي لوز اللي كاينه في انستغرام، فريمون عجبتني ليدي. كنت كنتسنى فوقاش يجي رمضان باش نقادهم. غنحتاج ليهم هاد بحال لي جار ولا هاد لي بوكو هادو خديتهم من عند اكسيون، راه كاينين زعما جو بونس باقيين دابا كاينين باقيين كيبيعوهم. غنحتاجو سلو بيان سور،
المهم هاد القضيه راني با هيلتي اللي غندير انا با دو تو، مي انا عاونتني ان مسيو بدا ياكل سلو باسكو ديتيست سلو ما عندوش معاه، دوكو هذه كتعجبو بهاد الطريقه. ومهم محمد كان بدا لي في الاول نعطيه معلقه يكون فيها شويه الكراميل، ابخي كندخل ليه في سلو داخل كياكلوا ليا. دونك فوالا غنحتاجو سلو. هنا صيبت واحد لاكاناش ديال الشوكولا نوار، شوكولا نوار مع لا كريم ليكيد. هنا عندي شويه ديال اللوز مهرمش محمر ومهرمشه، وهنا عندي هاد لي بيبيت كراميليزي بحال هكا تيكون الشكل ديالهم، وهنا كراميل بيغ سالي تقدروا ولا مبغيتوش تشريو تقدروا تصيبوا عندكم. هنا عندي شويه ديال هذاك ورق الذهب ولا لي في دور، وغادي نبداو نقادو لاجار ديالنا ولا لو بوكال ديالنا ديال سلو. وشويه ديال لي في دور، هادشي اختياري، انا بغيت نقادو بهذا الشكل هذا صافي. ديكو فاش كتبغي تاكلو انا نزيد لكم معلقه، خصكم تهزو من الداخل حتى لتحت. يا سلام ما شهيتكم، عرفتي سي ترو بون ترو بون، صحي او با مي سي بون. عرفتو داك التعليكه ديال راكم عارفين الكراميل فيه ديك شويه الملوحه وداك الشيء كيجي يا سلام خطير. دابا سالينا السلو ديالنا وغادي ندوزو نقادو المقروط. كتشوف فيه زعما جوغ او بديتي. غادي نديرو المقروط، غادي تصيبوا دو ا زد. اسماء غنعاونها بيان سور في القلي وداك الشيء، مي هي زعما صاحبه الحرفه وجديه، دونك عندها داك ماشي وجديه، عندها كيكاو داك الناس ديال مدينتكم. دونك هي من المنطقه الشرقيه، دونك عندها داك الشيء في يديها كيديروه كابرين به وكلشي. ودرت قلت ليها بزز منك غادي نصورك انت كديري باش تزعمي على ترجعي لي تشوفي. يلا نبداو. عندي هاد التمر، انا شريت هاد الماركه ديال توانسه دي دار تونيزيان، صراحه رطبه يعني ديجا بوحدها سهله في الخدمه، سهله في الخدمه. سينو الا كنتو خديتو شي تمر اللي قاصح من الاحسن فوروه تفويره عاد بداو تخدموا به، ولا كان عندكم التمر حيدوا ليه العلف وفوروه تفويره ولا زوج وخدموا به ديك الساعه. هنا غادي ندير كيلو ديال التمر، غادي نزيد عليه معلقه كبيره ديال القرفه، غنزيد عليه معلقه ديال الزبده معلقه كبيره، و 100 غرام ديال بودره ديال اللوز. هذه غير اضافيه ماشي اضافيه، تقدروا تزيدوا الجنجلان. هنايا محمر ومطحون، وغادي نعجنهم واحد شويه. وهنا عندي السميده عندي 500 غرام غليظه و500 موين، خلطوهم بزوج. الا كانت عندكم غير الغليظه ما تكونش غليظه بزاف، تقدروا ديريوها وديروا معاها شي واحد نص كاس ديال الطحين ديال لافارين. هنايا بسستها ليله قبل وخليتها شربت هذيك الزبده والزيت ليله كامله. الا ما كانش عندكم الوقت تقدروا تخليوها على الاقل واحد 4 ديال السوايع. وي كوميم، دونك خصي بقى كوميم تشربي تبسس. هنايا قسمت الخليط على زوج، غادي نخلط الاول واحد نص ديالو. هنا خلطت شويه ما زهر وشويه ديال الماء، نبدا هكذا. ما دافي ولا عادي؟ لا الماء بارد عادي ديال الروبيني. هنايا هكذا رشيت هذيك السميده رشيتها شويه بالماء، وغادي نخليها ترتاح واحد 5 ديال الدقائق، عاد نزيد نخلطها حتى تجمع مزيان. حنا غادي تقادي حليب ديال، حنا غنديروا المقروط العادي البلدي الاصيلي، ما غنديروش داكشي بريستيج وداك اللعيبات الجداد اللي ولاو كيديروا. ولا عندك شي ايده جديده؟ عندي ديمون. المهم نديروا بعدا بلديين، ولا بقات لينا شي حاجه نلعبوا بها. كديرها مويه هكا مغليظ ما رقيق شويه، نزيد نرقو على حساب لاطا. الا بغيتوهم كبار غادي تغلطوا. انا بغيت فريمون دوك البلدي اللي البلدي العادي، من نغلطوش بزاف هاد الحرابل. انا غادي نتراسي بهذا. المهم هذا ديال لاباطا سكر، ولكن اللي عنده داك المرشم ديال المقروط، انا كان عندي ما عرفتوش فين راه.
ندير هذا بحال خليه ديال النحل. زوج زوين. ايوا هنايا نبدا نقطع هكذا دي لوزونج، المهم مقروط، الشكل ديال المقروط العادي. فوالا هنا من بعد ما قلاتهم ولا كتقلي فيهم، هنا العسيله هنا طافين على العسل، غير تلقات راسها شويه وصافي دارتها دارو يشرب. كتخلي حتى كيبرد عليه العسل سي صا؟ لا كيفاش زعما يبقى شحال يبقى في العسل؟ لا شحال ما شرب مزيان. داكوغ نشرب بحال هكذا. دابا غادي نحيدو وندير واحد اخر فيه. هنا المهم العسل خديت هذا من عند التركي. المهم انا ما عنديش مع داك العسل اللي كيصايبوا في الدار، داكشي كيجيني كاين اللي كيعجبهم، انا ما كيدخلش شي راسي. فوالا غادي نطيحوه شويه، غير يسخن شويه ماشي كاع بزاف، غير باش يرطب واحد شويه ونبداو ملي نقليو المقروط ديالنا ندوزوه في العسيله. سينو اسماء كتخدم بهذا العسل هذا، قالت لك كتاخذوا من غران فري حتى هو زوين. مي فرانشمون فيما يبان لكم هكا ميل دو فلور، المهم كتكون خلاتها اسماء دايز من الكريشه ديال النحله، احسن من هذاك الاخر اللي كيتصيب في الدار. وفوالا المقروط ديالنا فاش وجد هو كيجي كيشهي. درت عليه غير شويه ديال اللوز مهرمش. J'espère que ta vidéo تكون عجبتكم وتكونوا استفدتوا منها شي حاجه. sur ce نقول لكم تهلاو ليا في راسكم، et à très bientôt في une nouvelle vidéo ان شاء الله.